الحلم حلم حلمي أترك أثري وأرحل رحلتي وأرجع إلى الخيول السماوية. نعم، الخيول السماوية، أنا جاي. قوي قوي قلبك. ايوه هيك. لمعي هالصلعة يا بابا، هاي الصلعة مهمة في تاريخ الأردن. الصلعة عملت أحداث وشهدت تاريخ وواكبت هذا البلد الحبيب. صلعة إذا نظرت إليها ابتهجت، وإذا ابتعدت عنها حزنت، فهي اللمعة وهي الدمعة. الله أكبر. قصة عيلة برمامة، عيلتي، زي قصة كل عيلة الشركس اللي اجوا على الأردن بعد حرب 200 سنة مع الروس، والمؤامرة اللي صارت بين قيصر روسا وسلطان تركيا، والهجرة القسرية الجماعية ل3 ملايين شركسي شيشاني داغستاني طلعوا من بلادهم واجوا على هالبلاد. اجوا على الإمبراطورية العثمانية طبعا، والعثمانيين وطنوا الشراكس في الأماكن الضعيفة عندهم في يوغوسلافيا وسوريا والأردن فكان نحن نصيب عائلتنا إنه إجينا هون على الأردن، ماشي من القفقاز للأردن. وعائلتنا إجوا شوية متأخرين بحدود 1885، فكانت الأراضي توزعت اللي كانوا العثمانيين بدهم يوزعوها على الشراكسة. فهنا الشراكس بتقنوش إشي غير إما يكونوا عسكر حربجية أو مزارعين فلاحين. فلما اجوا على قرية عمان، وكانت قرية بيولي شركسية، استوطنوا بيتنا كان اللي هلا معروف بعصفوركو وسط البلد، هذا كان آخر بيت في عمان اللي ولد فيه أبوي. بعدين رحلوا لكازية وفد دجاني بشارع وادي السير أو الأمير محمد. الناس قالوا لهم يا مجانين وين رحتوا بالخلا؟ It was out of town. ولدرجة إنه أبوي شاف ضبع بياكل فخدة راعي قدام بيتهم. والشارع بالشتاء يكون نهر، جارتنا وقعت في النهر وغرقت وعم أبوي نط في النهر وأنقذها. لهالدرجة كان الوضع بسيط وكقرية، حتى طبعا عمان تحولت لعاصمة والناس اجت وتوسعت. فالشركس تحول الانفايرمنت او البيئة تبعتهم من بيئة شركسية خالصة لضاعوا في المدينة الكبيرة. فهاي المشكلة الكبيرة للمجتمع الشركسي عندنا في الأردن، قضية الهوية. نحن مين وين رايحين وشو مستقبلنا؟
نحن والله شوفي علاقتنا احنا ثلاث أجيال علاقتنا. يعني جده وجدي، أبوه وابوي وابوه وأنا وهو. فالعلاقة هاي حميمة وقديمة مو غلب الزمن. إبراهيم تاريخ بوسط البلد. هذول هم الشراكسة طايرين وبرقصوا. رقصة اسمها شيشن، في عدة رقصات عندنا. إبراهيم ما ترك وسط البلد، الشركس كلها طلعت وراحت على جبال. طلع جبال، هذا كان كله، هذا جبال هون، هذول كلهم هيك كله شركس، من المدرج الروماني لاخر المهاجرين. طبعا هذا كله وين ما تفوت شركس، عمين ما تدق شركس، شو ما بتحتاج بين شركس بدق عليك، شو ما بدك فوت، بدك مي جاك ضيوف، بدك كراسي، عندك حفله جوب فانتازيه، فيش هلا فيش حكي فاضي. هلا تعال امشي من اوله لاخره، تعال شركسي بتستغرب. ايه شركسي؟ من وين انت مسيحي؟ ولك مسلم، احنا خربنا الدنيا عشان الاسلام. اقله مع احترامي للناس كلها، يعني كانت اقله شويه شوام، نوبلسي نابلسيه. أول ما إجوا شركس الشابسوغ على عمان في عام 1878 حطوا في هذه المنطقة. عمان كانت مهجورة، فما كان في إمكانية إلا إنهم يعيشوا في المغر وفي نفس المنطقة هون في المدرج. لما اجينا هون، لما اجوا جدادنا هون بعد خروج الشركس من شركيسيا بعد انتهاء الحرب الروسية الشركسية، واتجهوا باتجاه الإمبراطورية العثمانية. كثير منهم راحوا لأوروبا الشرقية، ناس راحوا لنفس تركيا، وفي مجموعات صغيرة أخذوها للأردن وسوريا وفلسطين والعراق، وبعضهم في لبنان. كان الهدف الرئيسي لأخذهم لهذه المناطق المعتبرة نائية بالنسبة للإمبراطورية العثمانية هي إنه كانوا بدهم يحافظوا على قوافل الحجاج اللي كانت تروح للأراضي المقدسة. وبعد هيك كان الشركس لهم دور في بناء والحفاظ على خط الحديد الحجازي. هدول الأجداد كلهم اللي ولدوا في القفقاز، وأنا ولدت طبعا في المهاجرين في الأردن. وبتذكر وأنا صغير كان والدي فلاح، كان عنده أراضي يزرع، وكانوا يشتغلوا معه بدو بنسميهم مرابعين. كلمة مرابع بتيجي من ما كانوا ياخذوا معاش، كانوا ياخذوا الربع من المحصول مقابل عملهم، فسموهم مرابعين. هذول المرابعين، المرابع اللي كانوا يشتغل عنا أنا بعرف كان يحكي شركسي بول زيي، لأنه كان مجبور يتعلم، لأنه الاختيارية الكبار ما كانوا يحكوا عربي، يعني قليل جدا. فأنا بتذكر محسن الله يرحمه كان يحكي شركسي ممتاز. للآن بتلاقي بدو بيحكوا شركسي. عافية النجمي، عافية عافية الولد، زين هالفارس، عافية الولد. هذا الولد خيال يا تيمور، خيال. بالله انتم يا استرسك خيالة، ما مثلكم خيالة. هذا ولد خيال، وعيب يركب بغل. هذا ما هو عدل يا تيمور، ما هو عدل. اوه حمده يجيكم بزغاغف وش انقم
سانزو زكوير قرأ أولي غزاز ومشم مرشق محمد مر قوغا خوب سوا جار مخومه. قل له هالشيخ هداك حصانه هدية ما ترد. أنا أخذت حقبة من الزمن اللي هي تقريبا 1900 بحضور المجموعة هاي، وكتبت قصة المشاكل اللي شافوها واللي واجهتهم بالتقاء هالحضارتين اللي بيختلفوا كتير عن بعض. واللي أهم من هيك إنه هدول القادة في هذاك الوقت كانوا عقلاء كتير، يعني حلوا المشاكل بالحوار مش بالحرب. يا شيخ يا شيخ في شركة مسلحين لافين علينا. اللي جمعهم فعلا، اللي جمعهم هو الدين الإسلامي. الحضارتين مسلمين، هذا كان الكومن فاكتور اللي بسموه كومن فاكتور. هذا كتير سهل بحل المشاكل. شو الدور اللي لعبوه البدو والشركس؟ الشركس فلاحين، البدو مش فلاحين ولكن حتى كانوا يحترموا الفلاحة. الشركس لما بدوا يزرعوا وينتجوا صار لازم يبيعوا محصولهم، فتحوا دكاكين، صاروا يبيعوا قمح للبدو، صاروا يتعاملوا تجاريا مع البدو، والبدو صاروا يبيعوهم بسط وخيط يعني صوف وكذا. صار في حركة تجارية بينهم اللي هي كانت يعني حجر الأساس للمجتمع العماني. عمان صارت من هاي البداية. لما الشغل كتر، اجوا تجار من القدس خاصة من نابلس ومن الشام وفتحوا دكاكين، وعمان بدت تنبنى ب 1905 و6 و7 وإلى آخره، إلى حضور العائلة الهاشمية في 1921. لما اجى المرحوم الملك عبد الله الأول من الحجاز بعد الثورة العربية الكبرى، واجى تأسس المملكة الأردنية الهاشمية، فهالشركس هذولا تحمسوا وتشجعوا وراحوا استقبلوه. مشايخ الشركس وجهائها طلعوا على يستقبلوا المرحوم الملك عبد الله، ومش عارفين يعبروا بعربياتهم المكسرة عن سعادتهم في استقبال هذا الهاشمي حفيد الرسول عليه الصلاة والسلام. لأنه كان بيتنا مؤلف من جدي وستي وأبوي وولاده وعمي وولاده وعمتي إجت بعدين، فالبيت الكبير اللي معبى أطفال وفي قوانين صارمة، قوانين شركسية تحكم البيت. فتربينا في هالأجواء هاي اللي سوى بالانس، وجودنا في المدرسة، وجودنا في المجتمع، وجودنا مع الأهل والأصدقاء. فهنا شوي شوي تلحلحنا، قصدي خفت التركيز على شركسية البيت.